السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي السادة المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة ومستمرين في الكلام والحديث عن مسلسلات رمضان 2025. والمسلسل اللي معانا النهاردة وهو مسلسل حكيم باشا. أنا طول عمري عندي مبدأ ما ابتديش العركة أبدا، بس لو العركة جاتني أغير المبادئ وأطلع البنادق. بطولة النجم الكبير مصطفى شعبان. فكل اللي عايز تعرفه عن مسلسل حكيم باشا هو ده اللي احنا جايين نتكلم عليه في حلقتنا النهارده. قبل ما نبدا الحلقه ما تنساش دعمك ليا، تعمل لايك، تشترك في القناه، تفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد وجديد. معاكم اخوكم اسلام، ويلا بينا نخش في الحلقه على طول. أنا جاي أقول كلمة الكبير قبل ما تشوفوا غضبه. أنا خلقي ضيق، واللي شلته على كتفي طول العمر ارميه على الارض، ولازم الامر هدوس عليه برجلي. نجي قولك حكيم ويعرف انت معادي مين. مسلسل حكيم باشا. تعالوا الاول نتكلم ونتعرف على ابطال العمل. المسلسل من بطولة كل من مع حفظ الالقاب للجميع: مصطفى شعبان ورياض الخولي وسهر السايغ، احمد صيام ومحمد نجاتي، منذر ريحاني ومحمد العمروسي، احمد فهيم ودينا فؤاد، سلوى عثمان وسلوى خطاب، سارة نور وعايدة فهمي، هيدي رفعت وفتوح احمد، محمد عادل وهاجر الشرنوبي، انجي سلامة وحازم ايهاب. طبعا مسلسل حكيم باشا من تأليف محمد الشواف واخراج المخرج احمد خالد امين. تعالوا دلوقتي نخش ونتكلم في قصة واحداث مسلسل حكيم باشا. طبعا مسلسل حكيم باشا اللي هيخلينا نشوف الفنان مصطفى شعبان بالزي الصعيدي لأول مرة في مسيرته الفنية. والمسلسل يتناول عالم تجارة الآثار والصراع ما بين العائلات في الصعيد. طبعا الفنان مصطفى شعبان بيقدم شخصية حكيم، وهي شخصية كبيرة لإحدى العائلات في الصعيد، إنه مع مرور الأحداث وزي ما معلن إنه بيصاب بلعنة الفراعنة. مع تتابع الأحداث واستمرار الحلقات اللي بيتكون منها المسلسل، وهي 30 حلقة في إطار الإثارة والتشويق. طبعا إحنا كنا شفنا البرومو اللي نزل المسلسل، وشفنا فيه الفنان مصطفى شعبان بالزي الصعيدي وباللهجة الصعيدية. قعدتي في القصر هي اللي حمياها وحمياكم. اللي قدامك يا غراب يده طايلة وراسي ناشفة، حجر صوان وقلبي حديد، وتحرم علي الدنيا اللي هاب فيها من حد. وانا الصراحة مش هحكم على اللهجة الصعيدية، لكني حسيت اني اللي هو اللهجة مش مظبوطة في، زائد ان انا مش بعلم قوي باللهجة الصعيدية، بس بتبقى مسموعة وتقدر تميزها، فانا ممكن ما بقاش حسيتها قوي الاعلان ده. لكن طبعا انا مش هقول او مش هحكم عليها مش من اعلان كامل، حتى لما ينزل او حتى لما نشوف المسلسل نبقى نقدر نتكلم في الحتة دي. فلو انت شفت البرومو ده او الاعلان ده وشفت اللهجة اللي بيتكلم بيها الفنان مصطفى شعبان، تقدر تشاركني تحت في الكومنتات وتقول لي الدنيا علقت معاك ازاي. طبعا شفناه في الاعلان ده وهو بيتوعد لجميع اعدائه: هتيجي معايا في الصح ارحب بيه، هتيجي معايا في الغلط يا مرحب بيه. طبعا شفنا الثروه اللي يمتلكها وهو قاعد في مكان فلوس واثار وليله كبيره سعادتك. طبعا كانت اخر اعمال الفنان مصطفى شعبان كانت في الموسم الرمضاني اللي فات بمسلسل المعلم. طبعا مسلسل المعلم والشخصيه كان اسمها المعلم، وانا شخصيه اسمها حكيم على اسم المسلسل حكيم باشا. متحمس للمسلسل ولا مش متحمس؟ بص، انا تجربتي مع مسلسل المعلم في رمضان اللي فات، انا ما كملتش المسلسل، ما شدنيش ان انا اكمل معاه، لا وقفت الفرجه عليه وما كملتش الصراحه مسلسل المعلم. لكن خلال الفتره الاخيره دي المسلسل كان بيتعرض في قنوات كتير وفي الايام العاديه، وكان الناس كنت شايف ان الناس بتتفرج عليه، بس في الموسم الرمضاني انا ما كملتوش. فمسلسل حكيم باشا هل متحمس له؟ بص، انا متحمس للتجربه الجديده بتاعت مصطفى شعبان او الدور الجديد اللي هيقدمه وهو دور الصعيد. فده هيخليني اتفرج على مسلسل عجبني ولقيت الاحداث هتشدني، والاحداث فعلا حاجه جديده وحاجه مختلفه، مع ان موضوع الاثار والفراعنه والصعيد والحاجات دي، بس انت بتحب تتفرج على النوعيه دي من الاعمال ومش بتزهق منها. فانا هتفرج على المسلسل وهشوف هيقدر يشدني، هيقدر يخليني اكمل معاه للاخر ولا لا. وفي الاول وفي الاخر لما نتفرج على الحلقات هنيجي هنا ونقول راينا المسلسل ايه دنيته ماشي ازاي، هكمله ولا مش هكمله. لكن انا على العموم الفنان مصطفى شعبان انا بحبه جدا، اتفرج على كل اعماله، مهما اي عمل بيقدمه اكيد بفتح وبشوف اول حلقه وبكمل. مش اللي هو مصطفى شعبان هيعمل مسلسل لا يا عم ده اتفرج وبتاع، لا بفتح وبتفرج وبشوف. لكن على العموم
العموم خلاص المسلسل هيتعرض وهنشوف. وبس كده نكون اتكلمنا عن كل حاجة ممكن تبقى عايز تعرفها عن مسلسل حكيم باشا بطولة النجم الكبير مصطفى شعبان. فأتمنى تكون الحلقة عجبتك، فلو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وجديد. كان معاكم أخوكم إسلام، أشوفكم على خير الحلقات الجاية. سلام.